بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحييكم وأرحب بكم مع الإسلام ببساطة، ونحن نشرح الإسلام في هذه الحلقات من خلال القرآن الكريم، وهو من أفضل المداخل أن نفهم الإسلام. كثير من الناس لما يشرحوا الإسلام يشرحوا الإسلام كأجزاء، الصلاة والصيام والكذا، وهذا حرام وهذا يجوز، ولا يجوز الخنزير ولا يجوز الخمر. هذا مدخل أنا بالنسبة لي مدخل جيد، لكنه ليس ممتازا، لأن بدأ من الأجزاء. الأفضل أن نبدأ من فوق ونشوف الصورة الشاملة، وهذا اللي قاعد أحاول أعمله من خلال هذه الحلقات. فالآن نحن في القرآن الكريم نستعرض ما هو الإسلام من خلال أبواب القرآن وفصوله. وحدثتكم في الباب الأول أن الباب الأول يتحدث عن الله سبحانه وتعالى، ومن فصوله من هو الله، ما هي أدلة وجوده، ما هي آثار أسماء، وما هو حق الله تعالى علينا. وبعدين تحدثتكم عن الباب الثاني عالم الغيب والشهادة، الجن والملائكة والغيب والشهادة. وبعدين حدثتكم عن الباب الثالث الرسل والكتب، وفيه قصص الأنبياء، وفي ذلك الباب منهج الأنبياء وقوانين الرسل، والحديث أيضا عن الكتب السماوية. ثم بدأنا بالحديث عن الباب الرابع، وهو باب الرسول صلى الله عليه وسلم. وفي باب الرسول فصول، وأخذنا حلقة كاملة في الفصل الأول، وهي مكانة الرسول صلى الله عليه وسلم وخصائص النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. فصل آخر عظيم جميل جدا في القرآن الكريم، وهو السيرة النبوية. السيرة طبعا فيها كل أنواع السيرة: السيرة العسكرية، السيرة السياسية، السيرة القضائية، السيرة الاجتماعية، كلها موجودة في القرآن الكريم. الأشياء الرئيسية في السيرة سنعرف السيرة من خلال القرآن، لكن سنعرفها بطريقة مختلفة. شوفوا السيرة، لما تقرأوا السيرة مثلا، طبعا القرآن انتم متخيلين حجم الآيات التي تتكلم عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، لكن مرة ثانية بطريقة الدوائر اللي فيها العقيدة، وفيها القصص، وفيها المنهج، وفيها الغيب، وفيها كل شيء داخلها. الآن خلينا نشوف مثلا التعامل مع غزوة أحد. احنا لما نقرأ غزوة أحد في القرآن في الكتب السيرة، نقرأ ماذا حدث وكيف حدث والأجزاء وكذا، فعصى الرسول صلى الله عليه وسلم وانهزموا إلى آخره. خير، الآن خذوا القرآن الكريم لما يتكلم عن السيرة، عالم آخر تماما، عالم بديع. أولا شوفوا، القرآن تكلم عن غزوة أحد عدة مرات، لكن من أطول المرات الآيات التي في سورة آل عمران تبدأ: وإذ غدوت، خرجت من الصباح عشان تحدد لهم أماكن القتال، وتبدأ التفاصيل. طيب هم الآن خرجوا من المعركة، ليش قاعد يقول لهم ايش اللي صار؟ هو الآن يعرض السيرة، لكن ما يعرضها بالأبيض والأسود كما يقولون، هو يعرضها بالألوان، يعرضها بما في داخل النفوس وفي انعكاسات النفوس. هو لا يحدثهم عن ماذا حدث في الظاهر، هو يحدثهم عن ماذا حدث في الباطن، في داخل المشاعر، وبعدين يعطيهم الدروس والعبر والمعاني. وذلك تجدوا في القصة نفسها، تجدوا أن هو في نهاية الآيات نفسها هذه يقسم الحديث إلى أنواع. جزء من الحديث موجه للمشركين، لا تظنوا أن المعركة انتهت، هذه جولة، والمعركة الحقيقية التي ستحسمكم جاية. في جزء من الحديث موجه للصحابة الذين كانوا على جبل الرماة وعصوا، هؤلاء بالذات، طبعا منهم من قتل ومنهم من 2 قتلوا والباقين فروا، فهؤلاء الذين فروا غير الذين ثبتوا مع الشهداء. الآن الذين فروا هؤلاء سبب المعركة. تعرفون هل القرآن في توجيه خاص بالحديث عنهم؟ طيب كتب السيرة ما تقول لنا هالكلام، ما تقول لنا أن في كلام موجه خاص في الرماة. طيب أيضا هناك كلام خاص موجه للذين فروا من المعركة، صحابة وكرام على فكرة من الذين فروا. سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه فر من المعركة.
طبعا لاحظوا ان الايات هذه نزلت متى؟ هذه الايات نزلت فورا بعد احد. طيب انتم متخيلين في المدينة المنورة الرسول بعظمته لم يتكلم كلمة عتاب واحدة، معركة لم يعاتب حتى الرماة الذين عصوا، مع ان على فكرة النبي صلى الله عليه وسلم نبههم لا تتحركوا من هذا المكان 4 مرات، 4 مرات يروح لهم على الجبل اياكم تتحركوا، اذا انتصرنا لا تساعدونا، اذا غنمنا لا تجمعوا معنا، اذا فررنا لا تساعدونا. 4 مرات، اكثر من هذا ايش يعمل؟ ومع ذلك فروا، ومع ذلك لم يتكلم معهم بكلمة، فيوجه لهم الحديث. طيب الذين فروا الآن تخيلوا عثمان نفسه على عظمته وهو زوج بنت النبي صلى الله عليه وسلم، يعني في هذه الأوقات كان زوج بنته وفر. الآن كيف كان يقابل النبي صلى الله عليه وسلم؟ كيف كان يصلي معاه؟ ما هي المشاعر؟ ما هي الأحاسيس؟ السيرة، كتب السيرة ما تكلمنا عن هذا، القرآن يكلمنا عن كل هذا، ويكلمنا عن هالمشاعر، ويكلمنا عن هذه الأخلاق غير العادية. احنا في باب الرسول صلى الله عليه وسلم غير العادية هذه الأخلاق، ما عاتبهم حتى بكلمة. فبما رحمة من الله لنت لهم، أي عظمة هذه، أي لين، أي رحمة هذه التي تجلت فيك. فبما رحمة من الله، أي رحمة نزلت عليك فتجلت في رحمتك لهم، ما عاتبتم حتى بكلمة. وفي خطاب كان موجه للمنافقين وخطاب خاص للمنافقين، بعدين تعرفون في خطاب خاص للرسول صلى الله عليه وسلم، قسمهم 5 أنواع بعد المعركة: الكفار، المنافقين، الذين فروا، الذين كانوا على جبل الرماة، والرسول صلى الله عليه وسلم. طيب ايش رايكم هذه الاقسام ال5 كل واحدة منها لها خطاب خاص في هذه الايات؟ طيب كتب السيرة ما تكلمنا عن هذا كله. يا ريت نعيد كتابة السيرة بالالوان هذه. فاذا نرجع، فالقرآن يشرح لنا السيرة، هذا فصل رئيسي. لما النبي صلى الله عليه وسلم عنده مشكلة مع زوجاته، النبي صلى الله عليه وسلم زوجتين من زوجاته يعني يختلقان امر حتى ما يروح لزوجة ثالثة، كل هذا موجود في القرآن الكريم. السيرة السياسية، السيرة العسكرية، السيرة الاجتماعية، السيرة القيادية، السيرة كل اشكالها موجود في القرآن، بس بطريقة تختلف عن كتب السيرة. فهذا فصل ثاني رئيسي. فصل ثالث رئيسي في هذا الباب هو أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، حقهم، فضلهم، مكانتهم. تكرر هذا في القرآن الكريم، هو ليس كبير، هذا الفصل ليس كبير، لكن إشارة رئيسية لهم. قل ما أسألكم عليه مودة أجرا إلا المودة في القربى، ارعوا الله في أهل بيتي. ففضل أهل البيت، مكانة أهل البيت يشار إليها في القرآن الكريم بفصل كامل، ويذكرنا الله سبحانه وتعالى بحقهم، وحقهم عظيم، ونحن نصلي ونسلم عليهم في كل صلاة: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. ما تستقيم صلاة الإنسان إلا بذكر أهل البيت الكرام رضي الله عنهم. فالقرآن يشير إلى هذا المعنى. الفصل الأخير في هذا الباب هو حق الرسول صلى الله عليه وسلم على المؤمنين، حقه علينا، حقه أن نعزره، أن نوقره، أن ننصره، أن نحترمه، أن نعظمه، أن نجله. ما نجعل حديث النبي صلى الله عليه وسلم كحديث بعضنا لبعض. شوفوا يعني الصحابة فهموا هذا المعنى، لأن القرآن أصله تأصيل عظيم، وفهموا هذا الفصل في هذا الباب. الله سبحانه وتعالى عاتب الذين رفعوا أصواتهم عند الحجرات. تعرفون سورة الحجرات، الأعراب الذين جاءوا بدأوا يصرخوا من وراء الشباك: يا محمد يا محمد اخرج لنا وقت الظهر، وقت الناس نائمة. فالله سبحانه وتعالى عاتبهم: الذين ينادونك من وراء الحجرات، عاتبهم أنهم قليلي العقل وقليلي الأدب. هؤلاء قليل الأدب ليس بالمصطلح الحديث، يعني الأدب بمعنى الأدب الراقي مع الرسول صلى الله عليه وسلم. المهم هذا المعنى تجلى، معرفة حق الرسول صلى الله عليه وسلم، مكانته استقرت في النفوس
بشكل غير عادي. وذلك شوفوا مثلا سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيام خلافته دخل المسجد النبوي يوما، فشاف في هذا الحديث في صحيح مسلم، فشاف اثنين قريبين من قبر النبي صلى الله عليه وسلم يتكلمون بصوت عالي، فناداهما تعالوا، هو الخليفة، فجاءوا يرجفون، قال هل أنتما من أهل المدينة؟ قال لا يا أمير المؤمنين احنا زوار. قال والله لو كنتما من أهل المدينة لأوجعتكما ضربا. كيف ترفعون أصواتكم عند رسول الله؟ طب هو ميت، بس هذا الاحترام الشديد، احترام، ما ترفع صوتك حتى وهو ميت، ما ترفع صوتك، تعظيم، تبجيل، تقدير، احترام. لو أنتم من أهل المدينة مفروض تعرفوا هذه المسألة، ما حد يرفع صوته. إذن هو ماذا قاعد يقول؟ كل أهل المدينة يعرفوا إن ما حد يرفع صوته. إذن هي أدب شامل الكل يعرفه. لو أنتم من أهل المدينة عاقبتكم لأن مسألة معروفة، فلأنهم ليسوا من أهل المدينة ما يعرفوها سمح لهم، بس وصل لنا رسالة ما هذا التعظيم، ما هذا التبجيل مع الرسول صلى الله عليه وسلم. وذلك عمرو بن العاص يروي أنه أول ما أسلم يقول من شدة خجلي لأني كنت معاند للإسلام ومحارب للإسلام. شوفوا مكانة النبي صلى الله عليه وسلم، يقول والله لو طلب مني أوصفه ما استطعت أصفه لأني لم أملأ عيناي منه قط، يعني أنظر إليه بحيث أتأمله ما أستطيع، منزل راسي خجلا من مواقفي تجاهه. عرفوا قيمته، فكيف نحن لا نعرف قيمته؟ عليه أفضل الصلاة والتسليم. هذا كان الباب العظيم، باب الرسول صلى الله عليه وسلم. وفي الحلقة القادمة نأخذ باب آخر عظيم من أبواب القرآن. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله.